المعلومة الاولى اللي حبيت نبدا بها هي انه المشاهير تاع البلدان العربية كاع كيما راهم، تسمى اللي ماشي جزائريين، راهم عارفين ومتيقنين باللي الشعب الجزائري يتفاعل بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي. ما كاش بلاد عربي يتفاعل كيما الجزائر. ومنه اي مشهور عربي يحب يرجع ال buzz تاعو ولا يعاود يرجع الشهرة تاعو اللي تكون راحت له ولا يكون خلاصوا له المواضيع، يخلق موضوع فيه علام تاع الجزائر ولا يتكلم على الجزائر، ولا راني حاب نزور الجزائر، ولا راني رايح للجزائر، ولا نحب الجزائر. علاش؟ باش يتفاعل معاه الشعب الجزائري. هذه كاع على بالنا بها، وانا راني عايش في الامارات وعلى بالي مليح المشهورين العرب تخمامهم من جهة الجزائر. صح بالك يحبوا الجزائر، بصح تخمامهم الاول انه الشعب الجزائري يتفاعل معنا لو كان نهضروا على الجزائر، تسمى بالخير ولا بالشر. تسمى كي يتكلم هو على الجزائر بالمليح ولا باللي ماشي مليح، الشعب الجزائري حيتفاعل معاه، وهذه نقطة ضعف في الشعب الجزائري.